السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى يا ربي تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. كنرحب بالمتتبعين الاوفياء بقناة وصفات حكيمة الغازي. بالنسبة للوصفة ديال اليوم، هي وصفة اقتصادية بسيطة جدا بمكون اقتصادي موجود في اي دار مغربية وفي اي دار عربية. هاد الوصفة هاد المكون يمكن تلقاه في اي دار. بالنسبه لهاد الوصفه، العلاجات ديالها غادي تهنيك نهائيا من السعال والنزلات البرد الشديده والسخانه. يعني فقط جربيها ورد عليا النتائج الفوريه ديال الوصفه. فقط جربيها بالطريقه الصحيحه. فهي مكون طبيعي، يعني ما تحتاجيش انك لا تشري ادويه كيماويه ولا اي حاجه. راهي مكون فعال جدا وما تخافيش منه نهائيا. قبل ما ننتقل لطريقه التحضير ديال الوصفه، ما تنسوش الاشتراك في القناه وتدعموني بلي لايك ديالكم باش الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس. واشتركوا في القناه بالضغط على الزر الاحمر اللي كاين في الاسفل ديال الفيديو، وكتبوا لي التعليق ديالكم والاراء ديالكم الزوينه حول الوصفات اللي كنحط في القناه. غادي نحتاجو في الوصفه ديالنا الزيت العاديه، زيت المائده، ماشي زيت الزيتون. غادي ناخدو اي نوع من الزيت. المهم كتشوفوا معايا في الصوره الزيت العاديه، يعني اي نوع عندك في الدار يمكن ليك تخدميه. تقريبا غادي تاخدي القياس ديال 2 معالق 3 المعالق ديال الزيت. فالزيت مكون طبيعي جدا كيهنيك من السعال الحاد ومن النزلات البرد الشديده ومن السخانه او التبوريشه. يعني غادي يهنيك من الزكام بصفه نهائيه جدا. فهاد الوصفه وصفه الاجداد قبل ما يكونوا الادويه، قبل ما يكون اي حاجه. فهي وصفه مجربه مضمونه، ما عندهاش اي اضرار على الصحه ديالكم او على الجسم ديالكم. فقط جربوها بالطريقه الصحيحه. غادي تاخذوا الزيت ديالكم، غادي تدفيوها فوق النار، يعني خاصه ولا بد انكم تدفيوها. وغادي تاخذوا معلقه ديال السكر. تبعوا معايا الخطوات، غادي نعاود معكم. غادي ديروا الزيت تدفى في البوطه، ماشي طيب، تدفى، وتضيفوا عليها السكر وتحركوها تقريبا من دقيقه حتى 3 دقائق. المهم حتى تشوفوا اللون ديالها تبدل، يعني ولا بيض. غير تبعوا الفيديو وتبعوا الخطوات، راه غادي تنجح معكم الوصفه من الاستعمال الاول وما تخافوش منها نهائيا. يعني ما عندهاش اي اضرار على الجسم ديالكم او لا على الذات ديالكم. فقط جربوها بالطريقه الصحيحه. فهي وصفه مجربه ومضمونه. المهم ملي يتبدل معكم اللون ديال الزيت والسكر، يعني غيولي بيض بحال شي سيروم. يعني تبعوا معايا، غادي يولي بيض بحال شي سيروم. غادي تاخدوه على الريق على الريق قبل ما تنعسوا. يعني يمكن لكم تاخذوه في اي وقت، لكن من الاحسن انكم تاخذوه على الريق وقبل ما تنعسوا. فهاد الوصفه مجربه مضمونه من الاستعمال الاول. غادي تشوفوا النتائج ديالها سبحان الله. غادي تهنيكم من السعال ومن الالم ديال الصدر ومن الكحه الجافه والمشاكل ديال الصدر. فقط جربوها وردوا عليا في التعاليق النتائج ديالها الفوريه. جربوها بالليل، غادي تشوفوا سبحان الله في الصباح واحد الشفاء عجيب. غادي تعجبوا منه، يعني غادي تهناو نهائيا من الكحه والسعال وكل شيء. يعني غادي تشوفوا الذات ديالكم ولات تغيرت من حال لحال. يعني فقط جربوا هاد الوصفه، راها وصفه مضمونه ما عندهاش اضرار على الجسم ديالكم. كنشكركم البنات على التتبع ديالكم. ما تنساوش تشتركوا في القناه ديالي بالضغط على الزر الاحمر اللي كاين في الاسفل ديال الفيديو، وكتبوا لي التعليق ديالكم والاراء ديالكم حول الوصفات. واي وصفه جديده حبيتوا انني نعملها لكم في القناه كتبوها لي في التعاليق، وديروا لي لايك ديالكم باش الفيديو ديالي يوصل اكبر عدد من الناس. ولي لايك ديالكم هي اللي كتحفزنا باش اننا نحطوا لكم وصفات جديده وكثيره ومتنوعه. متنوعه. وكتبوا لي التعليق ديالكم كما قلت لكم، وبارطاجيو الفيديو. وشكرا بزاف.